مرحبا بكم في قناة الحدث بالجزائري. لا تنسوا الاشتراك في القناة لتكونوا الأقرب للحدث. 5 كيلو تاع Coco Chanel دايرينها تحت البيلاط، تحت ال carrelage في الدار. 5 كيلو تاع Coco Chanel. نسف يا مواطن. لقاوها دايرينها تحت خازنتها، تحت البيلاط هذاك ال carrelage تاع الارض، وداوها للحبس. وراهي جبدت واحدة مشهورة خلاف، ما نذكرش اسمها، كاينه مشهورة خلاف ثاني. هذه المشهورة الزوجة اللي جبدت اسمها اثناء التحقيقات عندها 1.2 مليون، زوج مشاهير، وراجلها راه في حاله. قالت لك مالها Coco Chanel؟ عندها ريحتها، عندي ريحتها تهبل. Coco Chanel اختي ماشي لا ريحتها تهبل، بخه واحدة تولي في عالم.